بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. محاضرتنا لهذا اليوم راح نتحدث عن ال drugs used in treatment of gastrointestinal diseases or disorders. طبعا بعض هذه الأدوية اللي راح نذكرها هاي المحاضرة قد سبق وأن أخذناها بعضها في شابترات سابقة، وبعضها راح نتطرق لها إن شاء الله في شابترات لاحقة في تفاصيل أكثر، مثلا الانتيستامين، مثلا الكورتيكوستيرويدز. راح تنذكر هنا، لكن اكو لها محاضرة خاصة بيها. طبعا احنا اليوم راح نحكي على الأدوية اللي ما متطرقين إلها سابقا، واللي تخص الجاستروintestinal diseases common. طبعا common gastrointestinal diseases مثل الأسيد بيبتيك ألسر، ديسبيبسيا مثلا، الانفلاماتوري باول ديزيز، الاريتابل باول ديزيز، الدياريا، الفوميتنج، وغيرها من هاي الديزيزز اللي تخص الجي اي تي. طبعا مثل ما نعرف ان الجاستروintestinal tract has a function of digestion, excretory, exocrine and endocrine function. عندنا drugs targeting these function وتعالج لنا بعض ال diseases of gastrointestinal tract. هذا سكيم يمثل كل الأدوية اللي راح نتطرق لها في هذه المحاضرة. عندنا drugs used for acid peptic diseases. طبعا acid peptic diseases هي مجموعة من الديزيزز مثل الجاستريك and duodenal ulcer، gastroesophageal reflux disease، و المن ألسر، ديسبيبسيا، والستريس انديوست ألسر. طبعا الأدوية اللي نستخدمها في علاج الأسيد بيبتيك ديزيزز هي الأنتاسيد، مضادات الحموضة، ال H2 بلوكر مثل سانيتidine، البروتون بامب انهبيتور recently used drugs في علاج الألسر مثل الأومبرازول. وأيضا عندنا الميوكوزال بروتكتيف ايجنت مثل السكروفيت والميزوبرستول والبسموث سبسالسيليت كومباوند. وعندنا أيضا الأنتيبايوتيك to eradicate infection induced ulcer. عندنا أيضا الموتيليتي بروموترز. عندنا بعض الحالات يصير عندنا كسل بالمعدة والأمعاء نتيجة لبعض الديزيزز، نحتاج إلى بروكاينيتيك دراجز. بروكاينيتيك دراجز يعني drugs that promote gastrointestinal motility مثل الميتيكلوبروميد والكولينومايميتكس سابقا كانت تستخدم. أيضا عندنا الدراجز used for irritable bowel syndrome. الirritable bowel syndrome اللي نسميه احنا باللغة الدارجة خلينا نقول القولون العصبي. نستخدم الانتي كولينرجيكس والسيروتونين انتاجونست. وايضا الدراجز فور الانفلاماتوري باول ديزيز نستخدم الامينوسالسيليك اسيد. فهذا الامينوسالسيليك اسيد دراجز الكورتيكوستيرويد والاميونوسبريسنت ايضا مثل ميركوسكس، ميركابتوبرين والزثايكلين. وعندنا ايضا الهيومن مونوكلونال دراجز مثل الانتي تيومر نيكروسيس فاكتور مثل الانفلكسمايد والادالينوماب. other other agents ممكن نتطرق لها هي البنكرياتيك لايبيز enzyme as treatment for decrease lipase enzyme from pancreas supplementary. أيضا راح نتطرق لللاكزاتيفز، المسهلات أو الملينات، والأنتي دايريال دراجز، ودراج كولد أورسودايول اللي هي يمنع الفورميشن أوف جولستون. أيضا راح نتطرق للأنتي إيميتكس drugs used in treatment of nausea and vomiting اللي هي السيروتونين بلوكرز 5-HT3 5-هيدروكسيتريبتامين 3 بلوكرز مثل الأوندانسترون والدولاسترون. أيضا راح نتطرق لل B2 دوبامين بلوكر مثل البروكلورتيرازين.
وأيضا اللي هو الستيميتي. أيضا راح نتطرق لل H1 بلوكر انتي هيستامين دايفنهايدرامين، أيضا عنده شنو أنتي إيميتيك. الأنتي ماسكارين مثل سكوبولامين عنده أنتي إيميتيك. الكورتيكوستيرويد عندنا الدكساميثازون نستخدمه از أنتي إيميتيك. والكنابينويد اللي هو الدرونابينول والنابيلون، نابيلون والدرونابينول نستخدمه أيضا از أنتي إيميتيك. وريسنتلي الفترة الأخيرة بالأربع خمس سنوات الأخيرة نزلت مجموعة من الأدوية اللي هي تشتغل على النيوروكاينين ريسبتور antagonist which is stimulated by substance B بالاريا بوستريما بالكيمو ريسبتور تريجرسون بالبرين. أيضا تشتغل as anti-emetic، مثال عليها الابريبيتنت. نبدي بالدراجز used in acid peptic diseases. طبعا هي ulceration or erosion or irritation of the lining of the upper portion of the gastrointestinal، يعني بالstomach و first proximal part of the intestine duodenum اللي هي الألسر، البيبتيك ألسر، اللي هي نقسمها إلى gastroesophageal reflux disease، GERD gastroesophageal reflux، اللي هي يصير عندنا reflex of gastric acidity to the esophagus producing irritation and inflammation of the mucosal lining of the esophagus. الgastric and duodenal peptic ulcer، وأيضا non ulcer dyspepsia والstress related ulcer أو mucosal injury. طبعا drugs used in acid peptic ulcer كلها تشتغل by reducing intragastric acid أو acidity، reduce the HCl secretion by the stomach by manipulating system controlling acid secretion by mechanism affecting the secretion of acid from parietal cell. أيضا by promoting another mechanism بعلاج الألسر هي promoting mucosal defense، increase the mucosal defense of the lining of the mucosa of the intestinal tract, or also eradicate the bacteria that induce ulcer. يعني شافوا إنه أكو 80% من حالات البيشنت والدوتينال ألسر أكثر من 80% موجود عندهم infectious disease with Helicobacter pylori بكتيريا اسمها Helicobacter pylori هي اللي تسبب الدوتينال ألسر. هاي نستخدم لها الأنتي بكتيريال دراجز. أول مجموعة بعلاج الأسيد بيبتيك ألسر هي الأنتاسيدز. الأنتاسيدز هي عبارة عن ميلك بيسز، شغلتها neutralize stomach acidity by a simple acid-base reaction. تتفاعل ويا الأسيد ويا البروتون in the lumen of the GIT. أيضا may stimulate the protective function of the mucosa, gastric mucosa. الأنتاسيد reduce the recurrence rate of peptic ulcer، تقلل من احتمالية إعادة الإصابة بالألسر، احتمالية عودة الألسر يعني. طبعا الموست popular antacid include المغنيسيوم هيدروكسيد والألمنيوم هيدروكسيد. طبعا الأنتاسيد تختلف ب their absorption و their effect on stool consistency. عندنا مثلا المغنيسيوم والألمنيوم هيدروكسيد يكون neither of these are significantly absorbed from the bowel، يعني كمية قليلة جدا منها non significant اللي ما تأثر عن يصير بها systematic absorption. المغنيسيوم هيدروكسيد has strong laxative، يشتغل laxative effect، والألمنيوم هيدروكسيد has constipating function، يسوي شنو قبض. So these drugs are available either a single ingredient أو as a combined preparation للحب القرض، هي تجي combination of magnesium and aluminium hydroxide حتى تتعادل هاي side effect مع laxative و constipating effect.
ايضا عندنا مجموعه اخرى من الانتاسيد مثل الكالسيوم كربونات والصوديوم بايكربونات، هاي تختلف شوي، يصير فيها سيستماتيك افكت، يعني ايضا هي ويك بيزز، تختلف عن اللي ذكرناهم being absorbed، يصير بهم absorption. So because of their systemic effect لأن يصير بهم absorption الكالسيوم والكربونات are less popular، أقل استخداما من المغنيسيوم والألمنيوم هيدروكسيد. المجموعة الأخرى هي ال H2 receptor antagonist، البروتوتايب مالتها هو السايميتيدين أو الدراج عرفوه يشتغل inhibiting ال H2 histamine 2 receptor بالgastric fungus. Enterochromatin cell inhibit الhistamine receptor بالenterochromatin cell that found in the fundus of the stomach. So by inhibiting this receptor will decrease الأسيد secretion. أمثلة عليها عندنا أيضا الرانيتidine, famotidine, ميزاتيدين. All of these inhibit the stomach acid production, especially at night. طبعا these drugs are very effective in treatment of gastroesophageal reflux disease, الجيرد, البeptic ulcer disease, أيضا non ulcer dyspepsia وال prevention of stress induced gastritis or ulcer. طبعا راح نتطرق ان شاء الله لل H2 بلوكر ايضا في محاضرة الانتي هيستامين ان شاء الله على الفصل الثاني ان شاء الله ناخذها. البروتون بامب انهبيترز المجموعة الثالثة والأهم واللي هي أكثر أنواع الأدوية اللي نستخدمها في علاج الألسر هي البروتون بامب انهبيتر، من اسمها يعني inhibit proton secretion from parietal cell by inhibiting a pump called hydrogen أو proton potassium ATPase pump اللي هو مسؤول عن secretion of البروتون اللي هو الهيدروجين واللي يسوي له الجاستريك اسيد. امثله عليها طبعا البروتوتايب هو الأومبرازول، عندنا الإيزوميبرازول والدكسترو روتاتوري لانزوبرازول والبنتوبرازول والرابيبرازول. كلها هذين هي لايبوفيليك weak bases diffuse into the parietal cell، توصل للباريتال سيل كاناليكولاي بحيث تتجمع بيها لما تكون protonated concentrated more than 1000 fold، يعني 1000 مرة تتجمع بالباريتال سيل more than the other sites مثل البلاد أو غيره. They are undergo conversion to compounds، تتحول إلى compounds اللي هي protonated مثل ما قلنا، تشتغل irreversibly inactivation of the parietal cell hydrogen potassium ATPase pump، تشتغل على هذا البامب تسوي له irreversible inactivation which is the transporter. هذا البامب هو الترانسبورتر that is primarily responsible for the production of stomach acid. طبعا موجودة oral formulation of these drugs، كلها تكون should be enteric coated. ليش؟ لأنه to prevent inactivation of these compounds by the stomach acidity، يصير بها inactivation at low pH، يعني يصير بها destruction. خلينا نقول هاي الأدوية تصير بها destruction، لذلك should be taken as enteric coated. وطبعا الحباية مالتها أو الكبسولة السبانسولز اللي موجودة بها هي enteric coated. should not be taken by crushed، يعني ما يصير تنكسر نص حباية لأنه راح يصير بها inactivation بالستومك acidity وما راح تشتغل. After absorption in the stomach in the intestine طبعا يصير بها absorption they are rapidly metabolized بحيث half life مالتها ساعة إلى ساعتين، لكن the duration of action مالتها approximately 24 hours، لذلك كلها تنفذ once daily. طبعا require 3 to 4 days of treatment to achieve the full effectiveness. Proton pump inhibitor are more effective، تكون more effective than H2 blockers antagonist for gastroesophageal reflux and peptic ulcer، لكن equally effective in the treatment of non-ulcer dyspepsia and prevention of stress related mucosal bleeding. طبعا هاي ستريس ريليتد mucosal bleeding عادة تنمى بالبيشنت اللي راقدين في المستشفى لفترة طويلة، مثل بيشنت الحروق، بيشنت الCVA، يصير عندهم ستريس من قعدة المستشفى، وممكن يصير عندهم شنو ألسر
نعطوهم بروفيلاكسيس شنو؟ البروتون بامب انهبيتر أو ال H2 blocker to prevent stress related ulcer أو mucosal bleeding. They are also useful in treatment of Zollinger-Ellison syndrome. هذا نوع من التيومر يصيب الجاستريك ميوكوزا يسموها جاسترينوما، تكون يعني يكون characterized by excessive release of acid and ulcer، يصير عليهم ulcer طبعا. فممكن أيضا تفيد بالأدوية في علاج الزولينجر-إليسون أو الجاسترينوما. الادفيرس effects of proton pump inhibitors طبعا occur infrequently، يسوي لنا ممكن diarrhea، abdominal cramp or pain، headache، ممكن الكرونيك تريتمنت يسبب لنا hypergastrinemia، زيادة بالجاسترين. Proton pump inhibitor also decrease the oral bioavailability of certain vitamins، خصوصا اللي تحتاج low acidity اللي مثل فيتامين بي 12. أيضا الدراجز اللي تحتاج low acidity تقلل الابزوربشن مالتها مثل الديجوكسين والكيتوكونازول. أيضا البيشنت اللي ياخذون البروتون بامب inhibitor may have a small increase in the risk of respiratory and enteric infection، يصير عندهم respiratory and gastrointestinal infection نتيجة شنو؟ نتيجة decrease الأسيديتي، يعني تقلل الأسيديتي، والأسيديتي مثل المفهوم هي defense mechanism against bacterial infection بالGIT. هذا الفيجر أو السكيم يوضح لي الميكانيزم physiological mechanism of acid secretion stomach acidity، وأيضا التارجت of drugs على اللي prevent الأسيد secretion. هنا عندنا الجهة اليسرى هي الانترام ريجن of the stomach، والجهة اليمنى هي الفندس ريجن of the stomach. طبعا هنا البلاد فيزل مثل هذا اللون الأحمر أو الوردي الطاف. في البداية عندنا هناك المريض يأكل أكل اللي هي dietary peptide. dietary peptide راح يسوي stimulation type of cells بالانترام region called G cells، يسوي له stimulation الأكل، يعني يسوي stimulation هذا الأكل نزل باللومن مال المعدة، راح يحفز G cells تفرز، تقوم جاسترين أو فيزيكال، تفرز الجاسترين بالبلاد فيزل، الانترام بلاد فيزل، تنتقل هاي الجاسترين مثل ما تشوفون مربعات الخضر، تنتقل توصل للفندس ريجن اوف الستومك، راح تحفز لي ريسبتر موجودة بالانتيروكروماتين لايك سيلز. الانتيروكروماتين لايك سيلز هاي مسؤولة عن الريليز اوف هيستامين. يحفز لي الجاسترين ريسبتر كولد جاسترين كيموسيستوكاينين بي ريسبتر، جاسترين كيموسيستوكاينين بي ريسبتر، يحفزها الجاسترين تسوي ريليز للهستامين، والهستامين راح يحفز ال H2 ريسبتر اللي موجودة بالباريتال سيل، أيضا هذا كله وين؟ بالفندس ريجن أوف ذا ستومك. أيضا الجاسترين itself يشتغل على الانتيروكروماتين سيل تو ريليز هستامين، والهستامين يحفز للباريتال سيل by activating H2 receptor، ويحفز لي الباريتال سيل تو ريليز البروتون أو الأسيد باللون. الجاسترين itself أيضا يحفز لي نفس الريسبتر موجودة هذه بالانتيروكروماتين سيل، موجودة أيضا بالباريتال سيل اللي هي شنو هي؟ اللي هي سميناها الجاسترين كيموسيستوكاينين بي ريسبتر، يعني موجودة بالباريتال سيل وموجودة وين؟ بالانتيروكروماتين سيل. معناتها الجاسترين هم يحفز الهستامين اللي بدوره يحفز الهستامين منه الباريتال سيل، وأيضا هو الجاسترين يحفز الباريتال سيل تو ريليز منه عن طريق البامب اللي سميناه الهيدروجين بوتاسيوم ATPase بامب، يحفز الريليز. طبعا يقوم يطلع هيدروجين ويدخل منه، يطلع لللومن هيدروجين ويدخل بوتاسيوم، وهذا البامب
اللي يزيد لي البرودكشن اوف اسيد. ايضا عندي الفيجاس نيرف، فيجاس بري جانجليونيك نيرف، يحفز لي البوست جانجليونيك نيرف. هذا البوست جانجليونيك نيرف يشتغل على من؟ يشتغل ايضا على الانتيروكروماتين سيل by activating M3 receptor. يشتغل ايضا على الباريتال سيل ايضا activating M3 receptor. طبعا البوست جانجليونيك يحفزه الفيجال نيرف، حفز البوست جانجليونيك تو ريليز استايكولين اللي يحفز لي الام 3 ريسبتور. بس الام 3 ريسبتور موجوده بالانتيروكروماتين سيل اللي يحفز لي الريليز اوف هيستامين، مثل ما اشتغل الجاسترين يشتغل منه الاستايكولين، يحفز لي الام 3 ريسبتور ريليز هيستامين، والهيستامين راح يحفز الباريتال سيل. وايضا البوست جانجليونيك نيرف يحفز لي الام 3 ريسبتور اللي موجوده ايضا وين؟ بالباريتال سيل. بالباريتال سيل هم موجوده شنو؟ M3 ريسبتور اللي يحفزها الاستايكولين، وبالتالي يحفز الباريتال سيل تو ريليز البروتون او الاسيد. اذا معناته الاسيد عنده 3 ايجنتس تحفزه اللي هو الجاسترين، الهستامين، والاستايكولين، بس كل واحده عن طريق ريسبتور مختلف. كلها تتحفز الباريتال سيل تو ريليز شنو؟ البروتون او الاسيد. بالجهه الاخرى بالانترم هم عندي الفيجال بري جانجليونيك نيرف يحفز لي بوست جانجليونيك نيرف بالانترم، يحفز لي ريليز تو تايبس اوف نيورو ترانسميتر اللي هي النوع الاول called gastrin like peptides. gastrin peptide، gastrin like peptide ريسبتر يحفزها اللي موجودة وين؟ موجودة الريسبتر مالتها على الجي سيل. فهذا يشتغل هنا بيبتايد gastrin like peptide يحفز لي ريسبترز موجودة اللي هي gastrin receptor peptide، يحفزها to release الجاسترين. بطريقة أخرى أيضا indirectly induce the release of gastrin by inhibiting acetylcholine receptor. هنا release acetylcholine، release acetylcholine، acetylcholine receptor هنا يسوي inhibition receptor موجودة هنا to inhibit شنو؟ السوماتوستاتين release. ليش؟ لأن السوماتوستاتين من يصير بيه ريليز عنده inhibitory action على من؟ على الجي سيل. سوماتوستاتين من يصير بيه ريليز عنده inhibitory action على من؟ على الجاسترين ريليز بالجي سيل. يشتغل على السوماتوستاتين ريسبتور يسوي لها inhibition للجي سيل فما يطلع عندي الجاسترين. هنا راح يمنع هاي العملية من وين؟ الاستايكولين. الاستايكولين will inhibit the release of somatostatin، وبالتالي somatostatin من ما راح يطلع معناته ما راح يصير عندي inhibition للجاسترين، فبالتالي indirectly increase the release of gastrin by two way: by activating the gastrin like peptide و by inhibiting the somatostatin T cell by activating the acetylcholine receptor. طبعا هنا راح يزيد عندي الاسيديتي، يزيد عندي الاسيديتي البروتون itself عنده will activate الدي سيل، يسوي له activation. هنا يزيد عندي الاسيد باللومن activate الدي سيل to release more somatostatin which has inhibitory action على الريليز اوف جاسترين، فبالتالي ما يطلع عندي بعد اسيد. النوع الرابع من الأدوية اللي نستخدمها بالأسيد بيبتيك ديزيز هو السكرال فيت. السكرال فيت هو عبارة عن ألمنيوم سكروز سلفيت. هذا small molecule يعتبر poorly soluble molecule، يعني قليل جدا يصير به absorption. شو يصير به هذا من يعبر يوصل للمعدة بالهاي أسيديتي يصير بها polymerization. هذه البوليمر اللي راح تتكون بالأسيد environment of the stomach will bind injured tissue, bind to the ulcer and forming a protective coating layer. راح يسوي protection
coat over the ulcer injury. So السكرال فات will accelerate the healing of the peptic ulcer and reduce the recurrence rate. طبعا هذا الدرج مشكلته انه ينطي 4 times daily وما بي اي سايد افكت لانه ما يصير بي ابسوربشن. اللي هو السكرال فيت كان سابقا موجود، اسم التجاري مالته الكار، الكار ULCAR، الكار. ما اعرف موجود حاليا او لا، بس كلش افكتيف طبعا في علاج الالسر، لكن مشكلته should be taken 4 times daily. النوع الآخر هو الميزوبروستول. الميزوبروستول هو أنالوج للبروستاجلاندين، بروستاجلاندين E1، أنالوج للبروستاجلاندين E1. ميزوبروستول طبعا يوصفوه السايتوتيك إذا شايفين بالصيدلية، increase mucosal protection and inhibit acid secretion، خصوصا بالبيشنت اللي عندهم اللي ياخذون كرونيكلي نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز. مثل ما نعرف انه النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز مثل الفولتارين، الاندوسيد، البروفين، هذين الادويه انديوس ألسر، يعني عاده اللي ياخذوهم جماعه المفاصل فتره طويله وجرعه عاليه ممكن يسبب عندهم ألسر، فينطوهم الميزوبروستول ان كومبينيشن ويا من يعني في ان concomitant، قصدي يعني مو كومبينيشن بنفس الحبايه، وانما اقصد استخدام متزامن ويا النونستيرويدال انتي انفلاماتوري دراج to prevent the risk of ulcer. Reducing the risk of ulcer that induced by nonsteroidal anti-inflammatory drugs. الجروب الاخير اللي استخدمه بالاسيد بيبتيك ألسر اللي هي الانتيبايوتكس. مثل ما قلنا انه مجموعه كبيره من المرضى اللي عندهم ألسر، خصوصا الديوجينال ألسر هم او جاستريك ألسر، حتى الجاستريك ألسر هم عندهم انفكشن with H. pylori Helicobacter pylori bacteria present in most patients with recurrent non-steroidal non-steroidal anti-inflammatory، يعني مو المرضى اللي ياخذون non-steroidal، وانما هذول اللي patient اللي عندهم ألسر بس ما ياخذون non-steroidal، معناتها عندهم شنو؟ عندهم infectious agent. So eradication of this organism reduced the rate of recurrence، يمنع عودة الألسر in these patients. الرجيم اللي نستخدمه هنا تريبل رجيم، ننطي بروتون بامب انهبيتر ويا كورس اوف كلاريثرومايسين اند اموكسيسيلين. والاموكسيسيلين اذا المريض عنده حساسيه للبنسلين نبدله بالمترونيدازول. طبعا هنا نقول كلاريثرومايسين وليس اني اذر ماكرولايت، يعني مو الاريثرومايسين وانما في ولا الازيثرومايسين، لا الكلاريثرومايسين بالذات. يعني كلاريثرومايسين ويا بروتون بامب انهبيتر، واحد من البروتون بامب انهبيتر، اومبرازول او لانزوبرازول او بنتوبرازول او رابيبرازول، اي واحد من عندهم، يستخدمه لمدة 6 أسابيع ويا كورس اوف انتيبايوتيك اللي هو كلاريثرومايسين واموكسيسيلين لمدة اسبوعين. ذولا الكلاريثرو والاموكسيسيلين او المترونيدازول مكان الاموكسيسيلين بالبيشنت اللي عندهم حساسية للبنسلين. استخدم الانتيبايوتيك لمدة اسبوعين، والبروتون بامب انهبيتر لمدة 6 أسابيع. هذا هو completely eradicated ulcer. طبعا 6 أسابيع مينيمم، ممكن يستمر عليه لمدة 2 شهرين أو 3 أشهر البروتون بامب انهبيتر. لهنا نتوقف ونكمل المحاضرة القادمة.